لا مصادر يبقى لا تاريخ. الجملة دي أي طالب في كلية آثار حافظها عن ظهر قلب. يعني من الآخر، لو مفيش مصدر يدعم كلامك يبقى كلامك ملوش لازمة. طيب تعالوا نشوف إيه هي مصادر التاريخ المصري القديم اللي الأثريين بيعتمدوا عليه. أول مصدر هو الآثار المصرية نفسها، ودي أهم مصدر عندنا، بس ليها شوية عيوب، زي إن أغلب اللي وصل لنا جاي من المعابد والمقابر، فالنصوص بتكون دينية أكتر، وكمان اللي بيكتبها بيكون بأمر الملك، فممكن تكون مش حيادية. تاني مصدر هو حجر باليرمو، وده حجر ديوريت مكتوب عليه أسماء الملوك اللي حكموا مصر من قبل الأسرات لحد الملك نفر إير كرع من الأسرة الخامسة، ودي يعتبر أول محاولة منظمة لتدوين التاريخ. تالت مصدر هو قائمة الكرنك، ودي اتكتبت في عهد تحتمس الثالث، وكانت موجودة في بهو الأعمدة بالكرنك، ودلوقتي موجودة في متحف اللوفر في باريس. بدأت بسنفر وذكرت ملوك الأسرات الخامسة والسادسة، وبعض ملوك الأسرات من 11 لحد ال17، لكن سابت ملوك الهكسوس والأسرات الأولى. رابع مصدر هو قائمة أبيدوس، ودي كتبت في عهد سيتي الأول في الأسرة ال19، وذكرت 76 ملك أولهم مينا، بس استبعدت ملوك الأسرات التاسعة والعشرة والهكسوس لأنهم محتلين، وكمان إخناتون والسمنكرة وتوت عنخ آمون لأنها كانت بتخالف عبادة آمون، وحتشبسوت لأنها خالفت التقاليد.